اهلا وسهلا les clients ديالنا، نتمنى تكونوا بخير وصحيحه مزيانه. les clients، اليوم غادي نعرفكم عن قرب على ارخص محل لل solde في المغرب اللي كيتواجد بالضبط في كازا. عنده جوج ديال الفروع في كازا، وحاليا حنا كاينين في الفرع الثاني اللي كاين بالضبط في البرانس ورا بنك المغرب، الزنقة الثانية ديال فيزير التازي en face السينما لوتيسيا. تبارك الله الفرع الثاني المساحة ديالو كبيرة، كيتكون من جوج ديال الطوابق، طابق سفلي وطابق علوي. ما شاء الله بالنسبة للمساحه ديال الطابق السفلي كتضاعف المساحة ديال الطابق العلوي. وكل rayon في هاد او كل rayonnage في هاد ال magasin عنده ما شاء الله او لا ياش خصصناه. غادي نبدا لكم مع اول rayonnage اللي ما شاء الله خصصناه بالديكورات المنزلية، surtout المبخرات، les boîtes à mouchoirs. سي محمد رضا، تحدث لينا شوية على البخرات اللي جات فيهم ازاهور. السلام اختي شيماء ومرحبا بالزبناء ديالنا الكرام حتى هو. ما كذبتيش اختي فاش قلتي بانه اكبر محل ديال ال solde في المغرب، وتبارك الله كما كيشوفوا الناس راه ال magasin تبارك الله كبيرة بزاف، فيها طابق سفلي، طابق تحت ارضي عاوتاني، شي حاجة اللي اي اللي بغاو الناس غادي يلقاوها. اول حاجة غادي نبداو بها بسم الله بهاد المبخرات السي محمد رضا اللي كيسولوا عليهم بزاف ديال الناس. بغيناكم تقربونا يعني عن قرب على الاثمنه اللي في محلات ازاهور. المبخرات كيف ما كنشوفوا عندنا، بعدا نشوفوا النوعية ديال المبخرات اللي عندنا وعاد نقول هذيك الساعة الثمن. بالنسبة للمبخرات كاينين كما كتشوفي، كاينين هادو بالبلاطو ديالهم. انت الا جيتي تشوفي هادو en doré لعشاق ال doré، كيجيو بالبلاطويات ديالهم. وهاد ال bonbonnière اللي moderne اللي ما كتبانش bonbonnière، هادي الثمن ديالها ديال 90 درهم. وبالنسبة لهاد ال bonbonnière حتى هي هادي فراشه papillon décoration، يعني ازاهوم كتبدا عليكم في الارتيكلات المنزلية، مبخره ما كتشبه الاخرى واثمنه اللي رخيصة وبزاف. عندنا مبخرات عاوتاني ب les plateaux ديالهم، بحال هادي، بحال هاد المبخره حتى هي، وبحال هادي وبحال هادي. كيف ما كتشوفي عندنا les couleurs، عندنا ال doré ال doré avec blanc، doré avec noir، ويقدروا يختاروا le choix اللي بغاو. bien sûr هنا كيف ما قلت لك غادي يلقاو كاع داكشي اللي بغاو، les clients ديالنا غادي يلقى كاع داكشي اللي بغاو. وبالنسبة لهاد les boîtes mouchoirs عاوتاني عندنا كما كتشوفي عندنا les boîtes mouchoirs، هذا pack. يا سلام، mouchoirs يعني كيمشيو deux pièces السي محمد رضا. oui كيمشي deux pièces. هادي تقدر تستعملها poubelle، هادي sinon هادي تقدر دير فيها حتى les gâteaux. exactement، اييه les bonbons، الحلويات، les chocolats. الوليدات الصغار انت راك عارفه الوليدات الصغار كيموتوا على les chocolats، كيموتوا على الشوكولا. عندنا فيهم جوج ديال اللوينات. oui كاينين جوج ديال اللوينات، كاين هاد اللوين هذا، هاد ال couleur هذا، وهاد ال couleur هذا كيكون clair. بالنسبة للناس اللي عندهم الصالون كيكون التفريشه ديالهم clair، وعاد الناس اللي كيكون عندهم التفريشه ديالهم كتكون foncée كيخدموا هذاك les couleurs. وبالنسبة للناس محمد رضا اللي كتسول على التوصيل، بغات تستافد حتى هي من ميزات ازاهوم او السخاوات ديال ازاهوم، كلشي عندنا هنا في ازاهوم. مرحبا بهم في اي وقيته، ما لهم الا يعيطوا لينا وكاع هذاك الشيء اللي بغاو غادي يلقاو عندنا، والسلعه ديالهم ولا البضاعة ديالهم غادي توصل لهم حتى لعندهم حتى للدار. مرحبا، بارخص ثمن. بالنسبة لنا الدار البيضاء الثمن معروف 20 درهم، وخارج الدار البيضاء عاوتاني على حساب المدينة فين كاينه. مرحبا. وبالنسبة لهاد les bougeoirs اللي متوفرين تقدر تقربنا منهم شوية عن قرب؟ هادو بالنسبة les bougeoirs عندنا فيهم 3 tailles تقريبا. عندنا هذه اللي كتكون moyenne، انت شوفي هادو inoxydables، يعني الناس اللي تخاف من لا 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 ما كاينش الكحوله، لا ما كاينش. هادو inoxydables، انت شوف ساهله حتى في ال nettoyage، انت نقدر نحيدو لها هذا شتيها حاجة magnifique. هادي la taille moyenne، وعندنا des petites tailles عاوتاني اللي هما هادو. يقدروا ياخذوا la pièce. la pièce bien sûr، les possibilités كاملين عندنا حنا هنا في ازاهوم. مرحبا. وعندنا الكبار حتى هما. donc ما شاء الله اختيارات عديدة سي محمد رضا، كلشي كاين هنا. surtout عندك في هذا ال rayonnage ما شاء الله ديكورات غزاله. بالنسبة للناس اللي كيبغيو la simplicité عاوتاني، اللي كيكونوا كيبغي يكون simple، عندنا هادو حتى هما. هادو فيما يخص la boîte à mouchoirs. حنا في ازاهم تفكرنا كلشي كاع الاذواق. هادو كيكونوا en plastique، ساهلين ساهلين و pratiques. اجيو معايا نوريكم. انت بالنسبة عندنا ال rayon هذا عاوتاني، هذا فيه اي حاجة كتعلق بالكوزينه. la cuisine. طبعا المراة المغربية عندها la cuisine هي كل شيء. La cuisine هي كل شيء. حنا عندنا في الدار كتدخل اول حاجة، بعدا اول حاجة كتسول عليها المراة هي الكوزينة. بالنسبة لهذه عندنا les paniers هذه ديال ال dessert، فيها 3 étages، وعندنا bien sûr عندنا فيها كاينين موديلات، كاينين جوج، كاين واحد، وكاينين موديلات عاوتاني اخرين. هذا غير un échantillon من داكشي اللي عندنا. Plus عندنا هاد ال ramasse هذا ديال المواس. هادو اللي كيتوضوا ليها المويسات ديالها. المواس مثلا بحال هكذا كيفاش كيتستعمل شي ومزيان، والثمن ديالهم رخيص بزاف، فقط 49 درهم. و sécurisé عاوتاني، ما كيخليكش عاوتاني بعض المرات تقدر تهزي بحال هكا تجرحي، ولكن هذا كيخليك انك ما تخشاش يدك هنا لتحت. وعلى ما كنشوف كاين حتى les ensembles. Oui، وكاين عندنا عاوتاني les porte-couteaux عاوتاني حتى هو هذا عندنا كيخدم بالعيا. شي ها انت تقدر ديري غير هكذا اختي شيماء، ها هو وساهل حتى في يعني ازاهم كتفكر في ادق التفاصيل اللي تقدري تحتاجيها لكوزينتك كلشي. وبالنسبة les porte-couteaux اللي عندنا هذا، وعندنا واحد ال couleur اخر حتى هو في ال marron، حتى هو زوين. هذا فيه 5 المواس كما كتشوفي ديال les gâteaux، يعني كاين pack يعني ديال المواس كاملين تخدمها في اي حاجة. شوف يا سلام، ما شاء الله، اختيارات عديدة في محلات ازاهم، واثمنه طبعا على قد الجيب، يعني تجي وتستافدي وتبرعي واتي ليا la cuisine ديالك بثمن اللي هو على قد الجيب في محلات ازاهم. ونذكروا les clients ديالنا محمد رضا ان هذا الفرع فين كيتواجد بالضبط؟ هذا الفرع كاين في زنقه فيزات التازي في برانس في المدينة، يعني ورا بنك المغرب، من مورا بنك المغرب، الزنقة الثانية اللي من مورا بنك المغرب. وبالنسبة لهاد l'ensemble، هاد l'ensemble هذا حتى هو فيه 11 pièces، فيه 11 pièces silicone. هذا كيخليك انك تحافظي على المقيلات ديالك، les moules، حيت تقريبا الا قاسهم شي حاجة اللي كانت solide راه كيتقشروا وكيوليو يحرقوا طبيعة الحال. هاد بحال هاد les sets هادو ولا هاد les packs هادو ما كيخليوش انه زعما المقله ديالك تبقى تحرق. وهذاك زائد كيجيو بامبو من اليديدات ديالهم على ما كنشوف. شوف ابا انا فكرنا اننا نجيبو شي حاجة ديال السيليكون باش ما تخسرش لينا المقالي ديالنا و les moules ديالنا ولا الطنجرات ديالنا، حتى لعبنا حتى على le design. يعني غادي تخدم في الكوزينة au même temps غادي تخلي حتى الكوزينة ديالك حله زوينة ما شاء الله. يعني عندنا في les couleurs بطبيعة الحال. وبالنسبة لهاد les packs ديال les fourchettes ديال les عندنا هاد les packs هادو كيف ما قلتي، هادو ديال العريض عاوتاني، ماشي غير العريض، تقدر يدير واحد عنده في دارو. عندنا هاد ال pack كيكون argenté فيه 24 pièces، فيه 6 المعلقات الصغيورين، يعني 6 من كل حاجة، 6 من كل حاجة. كاين عندنا argenté وعندنا doré. بالنسبة لهاد les packs هادو عندنا بالنسبة l'argenté الثمن ديالو داير 140 درهم، وبالنسبة لل doré داير 150 درهم، يعني اثمنه في المتناول. وعندنا عاوتاني واحد ال pack اخر حتى هو argenté حتى هو داير 140 درهم. وكاين هنا حتى ال doré، يعني اللي بغى يختار le choix اللي بغى راه كاين ما شاء الله. انت كما قلتي عندنا هذا الموديل، عندنا modèle crocodile اللي تا هو اللي قليل تلقاه في السوق، عندنا غير حنا في ازاهم هذا. وعندنا واحد الموديل عاوتاني un autre modèle اللي كيكون lisse وكيكون فيه زويويقه تما، ولعشاق كذلك القريعات ديال العطريه. العطريه تا هما عندنا فيهم deux packs، عندنا 12، عندنا 9 ديال 9، وعندنا ديال 12. عندنا ال support ديالهم avec support ديالهم. بالنسبة ل 9 كما قلت لك عاوتاني ازاهم فكرات في كل شيء، يعني اللي عنده l'espace في الدار واللي ما عندوش l'espace في الدار. يا سلام. كيف ما معروف على ازاهوم كتبغي ترضي جميع الاذواق، حتى بالنسبة للاواني المنزلية او الديكورات المنزلية كنحاولوا ما امكن اننا نجيبوا لكم اخر واحسن ما كاين في الديكورات المنزلية. وعندنا هنا كنشوف حتى les carafes. بالنسبة les jus، بالنسبة les carafes عندنا ديال 4 الكيسان، ديال 6 الكيسان. مثلا شوفي هذا الشكل هذا، شتيه هذا ال carafe هذا عنده couvercle boule، يعني شي حاجة اللي moderne عاوتاني ما كايناش في بلاصة اخرى. وعاد كاينين عاوتاني هاد les carafes ديال 4 verres، هادو كيكونوا طوال شويه، هادو ماشي غير ديال الماء ولا تقدر دير فيهم حتى le jus، فهمتي؟ العصير. وماشي يقدروا يكونوا حتى traditionnels، حيت تقدر دير فيهم حتى البينا نهار الجمعه. Exactement، اييه. وعندنا هنا حتى transparent بالنسبة للناس اللي عزيز عليها la simplicité. وعندنا عاوتاني هذا ال carafe هذا اللي ما تلقايش في شي بلاصة اخرى اختي شيماء. يا سلام يا سلام، المنظر ديالو غزال. Donc هذا بالنسبة للناس اللي كتجي الحجاج. ندير فيها مياه ديال الزمزم، الحليب. كاين حتى في le noir، ياك السي محمد رضا؟ يعني تبارك الله هذا ال rayonnage عندك، يا سلام يا سلام. فيه جميع الارتيكلات او المتطلبات المنزليه، حاجة كتنسيك في الاخرى. ها انت شوفي عاوتاني هاد ال pack هذا حتى هو، هادي عندنا deux bouteilles هادو تقدر فيهم الزيت البلديه، الزيت الروميه. عاوتاني هاد قريعات، هاد القريعات هادو عاوتاني ديال العطريه حتى. عطريه ولا les fruits secs ولا اي حاجه. بطبيعة الحال. Donc انت الى الناس، الى مثلا اي client يقدر يدي l'article ديالو يدير فيه اللي بغا، المهم شي حاجة اللي زوينة وصافي. بطبيعة الحال، و les clients ديال ازاهم معروف عليهم مبدعين، كل حاجة ولا ياش كيخصوها. عندنا كذلك على ما كنشوف ارتيكلات هاد la marque المعروفة ديكاكيلا، يا سلام يا سلام. عاوتاني انا عاوتاني شي حاجه، دابا غادي نوريك شي حاجة اللي haut de gamme عاوتاني. هذا pack ديال ديكاكيلا فيه toaster، فيه cafetière وفيه un brouilleur. بالنسبة لهذا ال pack هذا يعني بثمن اللي خيالي ديال 550 درهم. يعني حنا عندنا غير هذا ديكاكيلا، la marque ديكاكيلا، هذا ديال جوج. هانتي شوف، حنا عندنا ديال الاربعة ديالو بوحدو داير ليه 240 درهم. بالنسبة لل pack فيه toaster، فيه cafetière وفيه un brouilleur اللي كيهز ايترو 700 مليلتر، راه شي حاجة وب 550 درهم، شي حاجة اللي هوته. يعني ازاهم وفرات لهم امكانية ياخذوا ثلاثة ديال الحويجات la cuisine ديالهم بثمن واحد ديال ال solde. Effectivement اختي شيماء. اللي هو 549 درهم، كيجي في l'emballage، في le pack، حتى اللي بغات تقدموا هديه، cadeau. Oui، كيجي les cadeaux هذا. وعندنا تبارك الله حتى هاد le pack عاوتاني فيه marmite، طنجره، deux casseroles، جوج كاس، جوج ديال les casseroles، وعندنا المقيله حتى هو. دابا هاد ال pack هذا الشيماء الا قلت لك الثمن ديالو ديال 300 درهم. ما شاء الله، وفيه ثلاثة ديال الطنيجرات ومقيله، يا سلام. فيه طنيجره وجوج ديال les casseroles ومقيله. ومقيله، يعني شي حاجة وفي المتناول. وغادي يهنيك عاوتاني من تبقى تاخذ من بزاف ديال الحوايج، مقلة من هنا، كاسرونه من هنا، يعني كلشي مجموع في pack واحد. ونذكروا les clients ديالنا، بالنسبة للمتتبعين ديال ازاهم اللي على برا كازا وبغاو حتى هما يستافدوا من السخاوه ديال ازاهم، رقمنا هو 06 62 75 30 35. هذا الرقم راه خاص بازاهم، فين تقدري دوزي la commande ديالك، كذلك تاخدي la localisation يعني ديال المحلات بجوج، ومرحبا بكم. ولعشاق القهوة كاين كذلك حتى بالنسبة للناس، انا كنت باغي نقول لك اختي شيماء واحد الحاجه. بالنسبة للناس على حساب اللي ما بغاش مثلا ال pack، راه عندنا possibilité اخرى، عندنا cafetière، ها هي الشاف، يعني كنت بغيت تقولي لي القهوه، ها هي جيت لك بها. المهم عندنا les cafetières حتى هما بثمن ديال 200 درهم، وعندنا الطحانات ديال القهوه، يعني جيب ال qualité اللي بغيتي وطحنها انت في دارك، يعني ما تبقاش تقلب على القهوة مطحونه، وهذا جيبها غادي تطحنها في دارك. عندنا انت شوف، شوفي. تبارك الله، ازاهم كتحاول ترضي جميع الاذواق. وحتى la marque ديكاكيلا عاوتاني حتى هي. وعندنا كذلك حتى البريصه العادية على ما كنشوف la marque ديكاكيلا. كاينه هاي عندنا هاد البريصه هادي ديال القهوة حتى هي، هاي السواق ديالها دير فيها حتى 60 غرام ديال القهوة، وال capacité 20 بار، يعني شي حاجة اللي كتبريسي القهوة في 10 دقائق. داكشي اللي كاين هو داكشي اللي قلنا على البريصه ديال القهوة، نقدر نقولوا لها حتى ال machine ديال les capsules حتى هي فيها 20 بار، فيها 20 بار واوتوماتيك. ما شاء الله. هادو بالنسبة للناس اللي كيفضلوا قهوة كابسول. دابا الا جيتي تشوفيه في هذا الوقت هذا كلشي كيشرب القهوة، يعني ما كاينش شي واحد ما كيستغنى على القهوة في هذا الوقت هذا، وحتى حنا ما استغنيناش عليهم، جبنا لهم باش يشربوا القهوة. شكرا لك سي محمد رضا، شكرا. عندنا ال toaster حتى هما عندنا ديال 4، هذه ديال 240 درهم. هذه تقدر دير فيها 4 ديال les toasts ياك محمد رضا؟ نقدروا ندير فيها 4. شوف يا سلام يا سلام. donc الاثمنه مناسبة في جميع الارتيكلات ديال surtout ديال ديكاكيلا ما شاء الله. وبالنسبة للناس اللي بغات تزور محلاتنا مرحبا بهم، كيف ما نقولوا عاوتاني كاينين حنايا في زنقه فيزير التازي في البرانس، الزنقة الثانية وراء بنك المغرب exactement. هذا بالنسبة للفرع الثاني. اما بالنسبة للفرع الاول كاين في عبد المؤمن، في التقاطع ديال عبد المؤمن مع شارع مولاي ادريس، ما بين station شال و station توتال. فمرحبا بكم.